حصار الجحيم. المواجهة القادمة بين التنين الصيني وجيش تايوان. من ينتصر في الحرب الآسيوية؟ لا يبدو أن سيناريو وقوع حرب عالمية ثالثة بعيداً عن حاضرنا، فمطامع الدول العملاقة في اقتضام واحتلال جارتها الأصغر تشعل فتيل حروب صغيرة هنا وهناك، وترسم تحالفات عسكرية جديدة. وعلى غرار الحرب التي شنتها روسيا على جارتها أوكرانيا، تنوي الصين شن عمليات عسكرية مماثلة على جزيرة تايوان التي تعتبرها جزءاً من جمهورية الصين الشعبية ولا تقبل باستقلالها. وليس ببعيد أن تشتعل شرارة أخرى بين الهند وباكستان لأجل إقليم كشمير المتنازع عليه، وحتى الولايات المتحدة قد تشتعل فيها شرارة حرب أهلية على خلفية دعوات تطالب بانفصال مقاطعة كاليفورنيا. وما يعزز فرضية نشوب حرب عالمية نووية ثالثة هو دعم أحد الدول العظمى لدولة صغيرة لمواجهة غزو دولة عظمى أخرى. وقد لا تطول حروب الوكلاء كثيرا لتندلع مواجهات مباشرة بين الأصلاء. في هذا الفيديو نستعرض لك عزيزي المشاهد التوترات القائمة في شرق آسيا ومراجعة تفصيلية لقوة كل من الصين وتايوان. فرضية الحرب. قدمت حكومة بكين عشرات المقترحات لإعادة ضم تايوان، وكانت تقابل بالرفض في كل مرة، حتى أن البرلمان الصيني أقر مشروع دولة واحدة ونظامي حكم، وصدر إقليم هونغ كونغ كمثال على ذلك. في العام 2018 تقدمت تايوان بطلب مساعدات عسكرية دفاعية من الولايات المتحدة، مما أثار غضب بكين التي كانت قد وقعت 6 اتفاقيات مع واشنطن لمنع تسليح تايوان. ومنذ ذلك الحين تهدد الصين بالحلول العسكرية، وتعتبر أن أي وجود عسكري أجنبي على الأراضي التايوانية هو احتلال لأراضيها. ومع حلول يوليو تموز من العام الجاري بدأت الصين بحشد قواتها على السواحل المقابلة لتايوان، ورفعت جاهزية جيش الصين الشعبي، وأجرت مناوشات عسكرية حول جزيرة تايوان في 6 مواقع مائية، بالإضافة لإغلاق المجال الجوي، مما فرض حصاراً مؤقتاً على الجزيرة. ويبقى احتمال نشوب مواجهة عسكرية مباشرة قائماً، ويمكن وقوعه في أي لحظة. ولنحيط بمشهد الحرب الآسيوية سنتعرف أولاً إلى القدرات العسكرية لكل من البلدين. القوات البرية. بحسب موقع جلوبال فاير باور المختص بالشأن العسكري، فإن الصين تمتلك ثالث أكبر قوة عسكرية في العالم، حيث بلغ عدد أفراد الجيش الصيني 2.2 مليون، ونحو 20 مليون في الاحتياط. وتبلغ ميزانية جيش الصين الشعبي 178.2 مليار دولار سنوياً. في المقابل صنف ذات الموقع الأمريكي تايوان في المرتبة 22 عالمياً، ويبلغ عدد الأفراد العاملين في القوات التايوانية 165 ألفاً، بالإضافة إلى 1.6 مليون في الاحتياط، وبميزانية عامة تبلغ 13 مليار دولار سنوياً. أما العتاد العسكري البري، فتمتلك الصين 3205 دبابات، ونحو 35 ألف مدرعة، و1970 مدفعاً ذاتي الحركة، و2233 مدفعاً ميدانياً، و2250 راجمة صواريخ. بينما تمتلك القوات البرية التايوانية 1260 دبابة، و8750 عربة مدرعة، و256 مدفعاً ذاتي الحركة، و1160 مدفعاً ميدانياً، و115 راجمة صواريخ. القوات الجوية. تمتلك الصين 1571 طائرة مقاتلة متعددة المهام، منها طائرات هجومية معظمها من طرازات J-10 و J-15،
وأكثرها حداثة الطائرتان الشبحيتان جي 20 وجي 35. كما تمتلك 902 مروحية، منها 327 مروحية هجوم وقتال، وتمتلك 264 طائرة نقل عسكري، وأسطول من آلاف الطائرات المسيرة متعددة الطرازات والمهام والقدرات. وتمتلك تايوان 207 طائرات مقاتلة متعددة المهام، منها 24 طائرة من طراز F-16 الأمريكية، ونحو 90 طائرة من طراز F-CK الوطنية التايوانية، والتي تعتبر بالأصل طائرة مستنسخة عن سبيقتها الأمريكية. أما بقية الطائرات فهي من طراز ميراج 2000 وإف نورثروب 5. ويضم أسطول الجو التايواني 19 طائرة نقل و208 مروحيات، منها 92 مروحية هجومية. القوات البحرية. بلغ عدد الأفراد العاملين في القوات البحرية الصينية 265 ألفاً، موزعين على 3 أساطيل تنتشر قبالة السواحل الصينية. وفي تقرير نشره الموقع العسكري جلوبال فاير باور، فإن الصين أصبحت تمتلك ثاني أضخم أسطول بحري في العالم ب777 قطعة بحرية، ولا تقتصر على الأسطول البحري التابع للجيش الصيني، وإنما تشمل أيضاً القوات البحرية التابعة لحرس السواحل والقطع البحرية التابعة لما يطلق عليه القوات المسلحة الشعبية. ومهمة الأسطول الصيني الرئيسي هي حماية الأمن القومي الصيني بصورة عامة، والعمل على حماية مياهها الإقليمية على عكس البحرية الأمريكية. تضم القوة البحرية الصينية حاملتي طائرات فقط، و50 سفينة مدمرة، و46 فرقاطة، و123 سفينة دورية، إضافة إلى 36 كاسحة ألغام بحرية، و79 غواصة بحرية، منها 3 غواصات نووية متطورة للغاية يمكنها التخفي عن أجهزة الرصد البحرية وصامتة تماماً. حيث قالت وزارة الدفاع الصينية أن بمقدور غواصة واحدة التجول بأي مياه وبحرية كاملة، والقضاء على أكبر أسطول عسكري قبل أن يتمكن من ملاحظتها. في المقابل، بلغ عدد الأفراد العاملين في القوات البحرية التايوانية 55 ألف فرد، وتمتلك البحرية التايوانية 4 غواصات تقليدية و4 مدمرات عملاقة، و22 فرقاطة وكورفيت واحد، و23 سفينة قتالية، وأكثر من 240 زورقا حربيا، و10 كاسحات ألغام بحرية. الأسلحة التكتيكية. تمتلك الصين ترسانة من آلاف الصواريخ البالستية والفرط صوتية والصواريخ الجوالة العابرة للقارات من طراز DF من أكثر من 30 صنفاً، ويقدر عدد الرؤوس النووية الذي تمتلكه الصين بأكثر من 260 رأس نووي. في المقابل، تمتلك تايوان ترسانة صواريخ جميعها أسرع من الصوت، وأطولها مدى هو صاروخ يونفونغ الذي يصل مداه إلى 2100 كيلومتر، يمكن استخدامه من قبل تايوان كسلاح ردع يمكن توجيهه إلى العاصمة الصينية بكين ومئات المدن والمقاطعات الأخرى. ولا تمتلك تايوان أي سلاح نووي، وهنا تكمن مخاوف تايبيه، خشية أن يتكرر سيناريو ناغازاكي وهيروشيما اليابانيتين على أراضيها. أسباب الأزمة. بدأت قصة الصراع القائم بين الصين وجزيرة تايوان في عام 1895 حين انتصرت اليابان في الحرب الصينية اليابانية الأولى، واضطرت الصين إلى التنازل عن جزيرة تايوان لليابان. وعقب هزيمة اليابان في الحرب العالمية الثانية عام 1945 استعادت الصين سيطرتها على تايوان، لكن حربا أهلية اندلعت في الصين عام 1949 انتهت بحصار قوات الزعيم ماو تسي تونغ الشيوعي على قوات الزعيم آنذاك تشيانغ كايشيك ليهرب تشيانغ وبقايا حكومته إلى تايوان. حتى تلك اللحظة جميع الأراضي بما فيها جزيرة تايوان هي الصين، من البر يحكمها ماو تسي تونغ باسم جمهورية الصين الاشتراكية، ومن البحر يحكمها الزعيم الوطني تشيانغ كايشيك باسم جمهورية الصين، وأعلنوا مدينة تايبي عاصمة مؤقتة. وهنا بدأ الخلاف الحقيقي،
فالدول الأعضاء في عصبة الأمم المتحدة اعترفوا بحكومة الصين في بكين كحكومة تبرم معها الاتفاقيات، في حين اعترف البعض بالحكومة الوطنية التي هربت إلى تايبيه. وحتى العام 1951 اعترفت عشرات الدول بتايوان كجمهورية مستقلة، وأبرمت معها اتفاقيات ومعاهدات وصفقات تبادل، أشهرها كان صفقة الدفاع المشترك بين كل من الولايات المتحدة الأمريكية وتايوان في العام 1954. في الختام، لا يبدو أن تايوان لديها أي فرصة لكسب المعركة المرتقبة مع الصين، ففارق القوة بينهما كبير للغاية، لكن ما يمكن قوله إن تايوان تسعى لأن تدفع الصين ضريبة نصرها باهظة للغاية، ذلك بالنظر لحجم القوة التايوانية والأخذ بعين الاعتبار أنها قوات مدافعة وليست مهاجمة. وعلى غرار أوكرانيا، قد تتلقى تايوان دعما عسكريا من الولايات المتحدة كالأسلحة الدفاعية والصواريخ المضادة للطائرات والسفن، وفي هذه الحالة ستكون خسائر الصين بلا شك أكبر مما خسرته روسيا. وأنت عزيزي المشاهد، هل تتوقع نشوب مواجهة قريبة بين الجارتين الآسيويتين؟ وبرأيك، هل ستنجح الصين بضم تايوان من خلال العمليات العسكرية؟